Bonjour mes élèves. Aujourd'hui, on va expliquer unité 3, leçon 3, unité 2, leçon 3. exprimer ses goûts. exprimer ses goûts معناه يعبر عن الذوق. سواء ذوقك في الرياضة لجو سبورتيف أو سواء ذوقك في سكولار ذوق دراسي حاجة مواد دراسية بتحبها فبتعبر عن ذوقك سواء حاجة بتحبها أو بتكرهها أو بتفضلها. فالعنوان exprimer ses goûts معناها تعبر عن الذوق. أول كلمة un correspondant معناها مراسل حد بتراسله. un avion طيارة لازم تاخد بالك دايما ماسكولين وفيمينان. un avion طيارة. une bande dessinée قصص مصورة وما بتجيش كلمة bande dessinée بالتفسير كده بتيجي بي دي أول حرف من كل كلمة abbreviation بي دي معناها قصص مصورة. la danse معناها الباليه دي كرياضة. la peinture زي le dessin الرسم. l'histoire التاريخ. لما اقول لك ايه هو الجوس اللي هو سكولار سكولار معناه ذوقك الدراسي تقول لي جو بريفير او جام ليستوار. هنا ليستوار ماده التاريخ. السكيت تزحلق. بوكو كثيرا. مي ولكن بات دي عشان تقلب الجمله يعني جام لو فرونسي مي ولكن جو ديتست لونجلي. جام لو باسكت مي ولكن جو ديتست لو فوتبول. يبقى بتعكس لك الجمله اللي انت بتحبها وحاجه بتكرهها. 10 موا معناها ايضا موا انا. لا ريكرياسيون بريك فسحه. اون شانسون الكلمه دي مشهوره جدا كلمه اون شانسون معناها اغنيه. دي جت من 3 4 سنين في ثالثه ثانوي. اختار كال ماسكولا ولا كال فيمينا. كال بقال واحده ولا دوبل ال او. ثالثه ثانوي فبياخدوا اساسا من اولى ثانوي. كلمه شانسون معناها اغنيه والكلمه دي فيمينا. لو شان الغناء نفسه. لا ناتاسيون مهمه السباحه ده النوم بتاع فيرب ناجي. لما اقول لك ايه الجو سبورتيف بتاعك تقول لي جام لو باسكت جو ديتست لا ناتاسيون ما بحبش السباحه. لا سكولبتور زي ستاتيو تمثال. كلمه سكولبتور ستاتيو تمثال. 16 قلنا من شويه كلمه ليستوار كانت التاريخ اللي هي دي. دلوقتي عندي الماده الثانيه لا جيوغرافي الجغرافيا. برضه تقول لي كجو سكولار بتحب الجغرافيا او بتكرهها جام لا جيوغرافي وجو ديتست لا جيوغرافي. كل ده عشان اعبر عن الجو سكولار اللي هو مدرسي او جو سبورتيف اللي هو رياضي. ان بلان كارت او خريطه. pas du tout never خالص ابدا يعني je n'aime pas du tout le français مش بطيء الفرنسي اللي هو بكرهه تماما يعني je n'aime pas du tout la boxe ما بحبش خالص رياضه البوكس. دي جو فيديو بلاي ستيشن حاجه بتلعبها بلاي ستيشن. توا عكس كلمه موا انت. فيرب كريي يعني كرييشن يخلق او ينشئ كرييت يخلق حاجه وينشئ حاجه. فيرب ريجاردي تو واتش يشاهد. فيرب ادوري من ضمن الفيربات هتستخدم عشان تعبر عن الجو معناه يعشق. يبقى جادار الفرنسي اعشق الفرنساوي. جادار الفوتبول بعشق الفوتبول. كولكسيوني زي الانجليش كولكت يجمع. شانتي يغني. فيرب ديتستي يكره برضه بتعبر بيه عن الجو. انا مش بكره الكوره جو ديتست الفوتبول بكره السباحه جو ديتست ناتاسيون. زي ما انت شايف ان فيرب كريي ريجاردي ادوري كولكسيوني شانتي ديتستي هم عباره عن فيربات دو بروميي جروب المجموعه الاولى اللي احنا عارفينها من زمان خدناها من اول ثانيه ابتدائي. الفيرب تخلص بالاو ار خلاص بتشيل الاو ار او نشيل اللي هو الاو ار ونحط مع جو او تو او اس il او نو او ان اس فو او زد il avec اس او ان تي اللي هي الترمينيزون دو بروميي جروب افعال المجموعه الاولى. par exemple الفيرب ايمي جيم tu aimes on aime nous aimons vous aimez ils aiment. برضه كان في ريمارك صغيره ان الفيربات اللي سو ترمين بار جي او ار تخلص بجي او ار كنا مع النو لازم نحط الاو الاول قبل لو ان اس عشان تتنطق جه ما تتنطقش جه. بار اكزومبل فيرب مانجي لو ما كتبتش الاو دي هيتنطق مانجان فانا مضطر اكتب كلمه مانجان لازم عشان اقول كلمه مانجان صح لازم احط الاو الاول قبل الاو ان اس يبقى مانجان. فيرب ابلي ال عشان اخره او ال او ار لازم يبقى دوبل ال مع الكل ما عدا النو والفو زي احنا شايفين قدامنا نو والفو. بعد كده اهم نقطه هي الحته دي اكسبريمي لي جو التعبير عن الذوق ودي هتفضل معاك في بريمير سكوندير دوزيام سكوندير تروازيام سكوندير كل مراحل الثانوي. دلوقتي هنتكلم عن اكسبريمي لي جو التعبير عن الذوق. بار اكزومبل جيم لو ديسان انا احب الرسم لو قلت لك جو سكولار. جيم بوكو لو سيونس احب كثير العلوم برضه جو سكولار. جو ديتست لي مات بكره المات يبقى فيرب ايمي فيرب ديتستي فيرب ادوري كل دوت بيستخدم للتعبير عن الجو. وبرده في فيرب بريفيري يبقى ام ديتست وادور وزي انت شايف بعديهم ان بعديهم ارتيكل ديفيني يعني ارتيكل ديفيني لو او لا او لي او ال ابوستروف. اكزامبل تاني جام لي مات اتوا بحب المات وانت. موا انا جام لي سيونس خلاص كده انا قلت اختلاف غيرت الماده. قلت موا برضو اختلاف عكست الفيرب بدل فيرب ايمي قلت فيرب ديتستي
جو تيتست لي مات. لكن لو قلت موا اوسي انا ايضا اولسو يبقى لازم زيه بالظبط يعني جام لي مات وانا كمان جام لي مات. اخر حاجه بور دوموندي لي جو عشان تسال عن الذوق. هنا فوق اخدنا اكسبريمي تعبر، دلوقتي هنا بسال عن الذوق ازاي. يا اما كاسكو تو ام او ليسي يا اما كاسكو تو تيتست او ليسي، ايه اللي بتحبه ايه اللي بتكرهه. وبالتالي كومبوزيسيون نيجاسيون دوت